هادشي عندك كلشي، حتى البنات راه كاينين. شوفي، والمنقبات هي غبرات. دابا البدو حيت لقاوني عطيتهم، انا عطيتكم شنو الفيلم وشنو فيه. انا ما تنكذبش. يبدوها. فهمتيني؟ هما دابا باغيين اللي غادي تشري شي وحده على اساس انها تضعف ولا تغلى. نوال، قريت تعليقي؟ شنو اختي؟ نقرا في تعليقك شنو؟ هيا امينه، هيا امينه اللي ضحكت عليك، هيا امينه اللي ضحكت عليك. ما داخله والو. هاد امينه هادي خصك تبلوكيها. كذبت عليك. نعطيوها فرصة دابا باش تصيفط. نعطيوها فرصه. ما غتصيفط لك والو. كنت جيت منكم بلوكيتها. شنو كتاكلي؟ قالوا لك؟ واحد اللعيبات معمولين بالدجاج من دومينوز بيتزا. بابا صالح. قالت لي بغيتك ضروري في واحد الموضوع. واش هذا الموضوع فيه الفلوس ميمي؟ اختي، الموضوع جيت تشكي لنا همك بلاش. الا كان فيه الفلوس كتبي لي راه فيه الفلوس الحكومه. ما كانش فيه الفلوس اختي، انا راه ما فيا الطاقة السلبيه، راه ما قدش عليها انا في هاد الايام، راسي تيحرقني. بنات، محتاجه متابعه، متابعه. اختي نصحيني، انا ضعيفة من التحت، باش غنصحوك؟ ما تاكليش باش تضعفي حتى من الفوق. باش ياخذ من عندها الاستشارة. وخدامه وعندها ولادها وراجلها تزوجها. غادينا فيها غير التابعة واخواتها السبعه. راه نوال نهار عيدت داك الكرش. تابعيني واللغيط اللغيط اللغيط اللغيط. الحكومه، قداتو، ما قديت حتى حاجة انا، ما تعد الله. عرفتي الحكومة دايرة بحال ديك العروسة اللي عندها البير واقف، ما عارفه راسها مزوجه، ما عارفه راسها مطلقه. شتي الحكومة دايرة الشنعه. حق الله، قسما بالله. دوسيه بغيتها انا اختي، صيفط لي الفلوس. شوف اختي، صيفط لي 20 مليون دابا. ولا عافاك شي مركز زوين، واخا يكون غالي في كازا، الليزر يكون مزيان. اختي، تيخلصوني مالي الليزر وندير لك اليوم الاشهار. واش ال live طالع ال 1500؟ بغيتي ندير انا الوحدة جالسه؟ لا، ما نديرولهاش الاشهار، هي كالقايده. ما دير produit. خصك تشوفي وجهها، والله تصيفطها لك تشوفيها. ضربتي الطم. فين هو داك المدابزه ديالك مع ما بقاوش يدابزوا، تعرفوا القضية دابا غتدخل فيها الجمعيات وداك الشيء. هاد القضية ديك مرات النقاب عطاتها فلوس صحاح. خلصتني غالي، مش ما نكذبوش على الله، انا مش والله وتعاودي تحلي في امك مولات النقاب وديري الافلام. حردف يلا. ولا هذا واحد قال لك دراسة ديال فاس، احنا درنا كسيده داك نقر الخشب ومرتو، وحنا درنا كسيده عرفنا كرشها تنفخات فيها الراقد، غير مصائب. بصي ما كيتقاداوش دابا، تلقاهم راه موجدين شي 4 5 د الافلام. ترى انا كنبغي ندير غير story. انا دابا المشكلة كنبغي ندير غير story للخدمه، قسما بالله القايده لا الخدمة الا كنهزلو الدبيله. خليك ديما ضاحك. هي دابا سمعي دابا، imaginez هذيك ديال تفاسي دابا هي راه كدير العملية، هو حاط فيديو فاش غتقول لهم. دابا هي حطات فيديو راه كدير العملية، هو عاود حط فيديو بانها طالعه هي وياه وجاتو السخفه وطاح في الدروج، وبانك تقول وشوية عاوتاني حطات قاش فينا. فهمت؟ ما عندوش تسلسل في الاحداث. تسلسل راه كاين شي حاجة سميتها التسلسل في الاحداث، يعني غير سيروا داك الشيء مرتبينو étape par étape. واش كيشرق وشي كيغرب، شي كيشرق وشي كيغرب. باغيين يديروا بحال داك ال groupe داكشي ديال ستار اكاديمي، زعما كان ال groupe حنايا شي مجوج معاش. فين ولادهم هادو؟ فين ولادهم؟ ياك ما عرفتش، ما عرفتش، انا ما فهمت انا والو. فين فيكم؟ ديما ناشطين، ديما محيحين، ديما مسافرين، فين ولادكم؟ بغينا شي وحده تنشوفوا حنا امي نقاش وجالس مع امو. ما يمكنش، راه ما يمكنش. تيقدر كيصدعوني كنكون كنتفرج في شي حاجة بحال دابا شي الطبيعة حتى كيطلعوا لي. واحد المره الحكومة مشغولة مع راسي، جالسة هازه عيني في السقف كنفكر في حياتي، 4 شهور نافذة وهي تخرج. شوفي الملو اللي قال لك. Qu'est-ce qui est passé؟ ما qu'est-ce qui est passé؟ راه ما يمكنش، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش. عرفتي راه بزاف على دوك الافلام. ما غير بغات سمعنا 4 شهور نافذة وهي تخرج من الفيلم. ما يمكنش اختي، راه بزاف، راه بزاف، راه عندهم داك الشيء فيلم طلع معنا، طلع. مرادة في داك الشيء عندهم مرادة. دوك الحكومة السعايه. انا سعيد. خاصك يشد فيك ود مدينتك اختي بيناتكم. كدابش معاه ماشي بعد مني، انا ما كدابش انا مع الرجال، انا واحد انسانه محترمه، انسانه محترمه داخله سوق راسي، كندبز مع العيالات بحالي. جا نبقى نتعاطى مالي انا على خريه، نبقى نتعاطى انا مع الرجال. شوف هاد. الله يحفظك ليا اختي بنت ابيها. وانا عيان نشقر وما نشقرش بحالك وكتسمع. هذا مشي ما كانش كيلعب داك القمر وخسر دوك الفلوس. شكون فيهم هو؟ هشام خسر فلوس بزاف. خسر فلوس بزاف. كتزغودي، شنو هي كتزغودي؟ ما نعرفش، ما عرفتش الملولي ولا كيهضر لغة سفينة الفضاء. يهضر بالشينويه، ما عرفت وقيلا دا شي شينويه ولا هذيك المنقبه هذيك. كناكل واحد اللعيبة فيها الدجاج والله، تعاودي ديري الافلام وديري لنا البلبلة في السوشيال ميديا. دخل قالت لهم انا الاخرى، قالت لها هذا الدواء صدق لي وانا ما نعطيكمش سميت مولاتو، والاخرى نطقات ودارت لها épingler، انا هي مولاتو. كيفاش الدواء صدق ليا؟ الدواء ديالها. كرشه كتمنفوخه وفي الشال هذاك الدواء. ياك مشات عند العواده قالت لها حيدات لها شي حاجة من كرشها. هو ما عرفت اختي، انا دابا انت فسري لي هذا الشيء، بقيت فاهمه والو. حتى واحد الفيديو كتقيا ديك الشيء كحير. نتوما باقيين كتثقوا في داك الدوايات، واش باقي دري قايدة؟ انا راه مشى ليا الصوت. قلت اختي شوية ارتاحي ارتاحي، المهم تيجي شوية شربي الماء، ما مصرح لا من طبيب ما عرفت المكونات ديالو، واش انت ما عرفتش؟ غادي يتلاقى بالملولي، لبسات شي 10 د اللبسات، كتقول لي واش نعجبو بهاد الملولي غير دابا شي تدخل، ها هو قلتها لك، عطيو الحكومه. قالت لي عطيو الحكومة جدها. قالت مازال، قالت لي دابا انت بنت فاس والملولي ولد فاس، شنو الالوان اللي كيعجبوه؟ اكثر من شي 20 لبسه ورات. انت لبسه باش معاها في الاخر معاك كيف الموتور ظريفة. ويلي. وانا في خبوان. ملي كنا كنتلاقاو باش نمشيو، ملي كنت كنتلاقى معاه باش نمشيو نديرو مثلا نصوروا شي فيديو ولا شي نديرو شي شورت وتيشيرت نمشيو نديرو، عقلو خاوي. الاخر لبسات الاحمر، قالت لي الاحمر هو اللي دليل على الحب. لبس، قالت لي واش غيولي كيحبني؟ سير سمع يومين وقال سير الله يعاونك اختي سيري، انا ما نقدر نوال نوال ضربات معاه يومين ديال اللبس ويقول اختي صافي الله يعاونك، ثلاث قادر 3 ساعات اختي الله يعاوننا ويعاونك. راه ما يمكنش، راه ما يمكنش، راه ما يمكنش. شحال عرفتي داك الشيء، داك الذكريات، والله حتى قالت لي كنا نعجبو على القايده، قالت لي كنا نعجبو على القايده. انا كان غير صديق، انا ديك بنادم مريض، ولكن الحكومة دخلت لي في buzz. دخلت لك buzz ك بس. انا كنت دايرة buzz معاه، هي دخلت لك question دخلتك انا في حياتك باش الخطرة الجاية ما تعاوديش. دخلت لي buzz روناتنا واحد اليومين، عاوتاني رجعنا لل buzz. عرفتي تا هو بعد كيما تسالي الملولي في يدين لك القايده دار. ال ami ديالي، شوف هشام، راه عاودت لك انا العلاقه، انت عارفه مزيان انا والد، انت كتعرفي هذاك الانسان صادق وعزيز عليا وكيوقف معايا، وعرفتي كتكون غادا معاه كتحسي بينا vraiment غادا مع راجل، يعني كاين الامان، ما كاين حتى شي واحد يهضر معاك. بنادم ما يجي يتنفس يقولوا مالك، سير تمشي في حالك، راك كنجلس حدا شي مرة لا الرجوله الرجوله. لا انت كنتي انت كان عزيز عليك، دابا هي انا عزيزه عليا في الحقيقه. جات هي ما دير لك ال round، جات ما دير لك ال round دوز انت. busy حنا دابا ما كنهضروش انايا على الصحبه، buzz هذاك كان buzz، كنت انا ضاربه ال buzz. اش قال هو؟ اش قال؟ ها اش قال؟ اش قال هو؟ اش كتب شي commentaire؟ دابا هي دابا هي بغات دير لك واحد جوج ثلاثة با مشى لسباته، ايوا انت ما سكنتيش بالله. درتي؟ ما كتقاديش، عيط نرغبك عافاك القايده على وجهي. لا شوفي حبي، buzz تخص مطوره. هادشي كي دارت ليها وما بغاتش تسكت هاد القايده، وما بغاتش تسكت، وعيت نسكت فيها، واك واك عباد الله قولوا لها تسكت، وما بغاتش تسكت، وما بغيتيش تسكتي. بقيت كنت في القمه ديال ال buzz، كنت كندخل فلوس صحاحين في اليوتيوب والاعلانات وكلشي، شي انت طان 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 بغيتي ديري ال run وانا ندير لك طان طان طان. بزاف بزاف درت لا. ناري وحق الله هذيك. ايوا صافي باش واش واختي سيري ديري بحالنا اختي، ما تفرجيش فينا. جيش اختي، حنا فيه بحال الحكومة برج العذراء وانا برج الجدي، حنا ترابيين، ما عندناش ما مع تفرجيش فينا حنا. عندناش مع قلاله فلاله، حنا ترابيين شادين. حنا عنيدين، كنجيبوا العز، جيب العز ولا كنموتوا على الفلوس العذراء. حنا كنموتوا. حامضين شي. فاش كنا دايرين ال couple، فاش كنا دايرين ال buzz، كنا couple زوين، ما كناش حامضين. مشينا عند مول الزرابي، الناس ضحكوا، كنا كنمشيو la piscine. كنديروا باقي كيجبدكم داك مول الزرابي من دوك الزرابي حتى ما قدني وعطاني تهلا فيا مسكين ظريف داك القهوي. كنا كنضحكوا الناس، كنا كنديروا والله حتى جبدكم. برانكات ماشي حامضين. قال لي جات عندي القايده وجا عندي الملولي وداروا لي الاشهار وكبروا بيا وكبرت بيهم. لا بيني وبينك هو لا، هو عيط الملولي، ما عيطليش انا، ما كنعرفوش. عيط الملولي، هو عيط لي الملولي كديك الساعة 10 الصباح، قال لي غير تنوضي دبري على راسك. قلت له شنو؟ قلت له ما قال لي غير زيدي معايا. بلاتي اختي، بلاتي اختي، القايده هادي جاية قالت لهم اللي بغى المخاور العيد لا سبع، وهادي هاد القايده هادي نفوج عليك، عندنا هنايا السيرك، نفوج عليك. كحلة وكتلبس الصبابط نص كحل نص حمر نص خضر. وانا يا اختي يا الحكومة ما كنتش عرفتي، غير قليوله وطابليه الماء ونضادر وقرايه، عرفتي ما كنعس في الدار. كتجي عندي امي كتقول لي devoirs ساليتيهم، با كيجي كيحفظني البشر، وكنت قرايه مثلا ال français، كنت كنطير français. وانت كنتي كطيري، انا راه انا عقداتني ما طرتش فيها كاع. وانا مشيت للسبوره، قالت لي كتبي la date، قالت كنكتب la date وغير ميلت شوية التاريخ وهي تقبط ليا، كنت دايرة واحد القريان كتخلعني، سخفت وتخلعت وكنت مفشه، عرفتي منين كبوا عليا الموت. عرفتي المدير عيط لامي، امي خرجت كتجري كتخدام. وانت بعدا لقيتي امك السادة. جابا صاحبتي جابا، عرفتي ها كيحل عيني تيقول ما جابا. ديك الساعة كنت في المخزن، جاي ديك الساعة بحوايج وبلاطو، تقول بنتي مالها؟ تقول والو غير تخفات. عرفتي ملي كنحلت عيني البيض كيما وتخلعت كدير فيا ها، وتا مشيت للدار وديك الشيء قلت لهم هاش والمدير بقى تيقول عافاكم سمحوا لي وهذا وهذا، كان غيدعاو داكشي. في الاخر صافي مشيت خديت واحد 2 jours من تم ما كتهضرش معايا، حطتني في الطاولة الثانية، ما كنكتب لا تاريخ لا، ما كتهضرش معايا. لا ما نقرا ال français، كي دخلت يلاه طنطن مع شد، قالت لك اش كيخدم باك، فاش كيخدم طط طط شوية وهي تهزني وحطت. كرهت انا ديك اللغة وكرهت. انا كنت كنشوفي قسما بالله القايده الناس اللي يكونوا كيعرفوا، كنت كنطير في القرايه، ال maths كنجيب فيه غير انت ذكيه، انت ذكيه. كنقرا ال physique، sciences، داكشي كلشي بحال شري، ولكن ال français بقات فيا عقده. ديك الاستاذة اللي سمح لها سميتها نزهه، وكنت ساكنة غير قريبه. والناس عجبهم هاد المواضيع. سمح لي هي القايده، دخلي سوق راسك باش تدخلي الجنه. نزهه سميتها نزهه، راه عارفه راسها، حسبي الله. ولكن l'anglais فاش قريتها في ال cinquième اول، حيت حنا الناس قرينا قريتها مزيانه، قريت، ولكن هذيك ال français اختي ملي قراتني في الثالثة وخرجت عليا، دابا فوق ما هذا تنقول لها سيري الله ياخذ فيك الحق يا استاذه. الحكومة الحكومه، انا كنت درويشه، انا كنت درويشه. دابا عاوتاني في الرابع ولا تنكمل كان في الرابع جابوا لنا استاذه، لا هذيك الشويطه وديتها انا للدار، راه غنولي كنطير في ال français. الاستاذة فوزيه واخا ما قراتنيش مزيان ولكن كانت كتعامل معايا زوين، ولكن ما قريتش ال français، ما قريتهاش وكوكا عباد الله ما قريتهاش. كملي. لا شوف الحكومه، انا فاش quatrième année، المهم جيت درت l'économie cinquième، موراها درت اختصاص gestion administrative. ايوا دابا وصلت داك ال sixième année، ما نطلعكش اختي في l'anglais، كل دقيقة كتجي عندنا where is Andrew، where is Andrew، هذاك ال workbook. وانا عرفتي وانا جالسة في ديك l'anglais بغات كاع تدخل راسي. واحد الخطرة قالت لي مادموزيل، لا قالت لي miss ناسي داكشي، انا باخ جيبي ولي امرك. وحده كتبت لي انا بنت استاذه نزهه. شكون انت يا اختي؟ هاد سميرة كنعرفك اختي، كنعرفك اختي سميره، اش دا فيك؟ انا سهام، ويلي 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 جا. سهام طنجه. ويلي مولات الحجبان. نوال غنخرج فيك. ويلي سهام. انا where are you؟ يلا هانتوما l'anglais كنهضروا على معاك، كنقول لك علاش الحكومة ما قريتيش ال français، وكاين نقراو، استاذه عقداتني، كي غندير؟ قلت له you know. لا لا حوزت انت الفرنسي تا ما بقات كتاكل. قتلتني انا مسكينه درويشه. سمحي سيامه حبي، والله ما عرفتك. سيام هي قالت لي هذه وحده، انا الاستاذة نزهه، سمحي لي الحكومه، ولا لا يسامح عليك لا الدنيا والاخره، خرجتي عليا والله ما نسمح لك، سيري في حالك. هلا هلا هلا. سيري. هلا هلا هلا. سيري الساده، سيري السادة نزهه، بعدي مني، سيري دابا حيت لقيتيني وليت الحكومة بتصاحبي معايا، والله ما نتصاحب معاك، قسما بالله ما نسمح لك. حسبي الله ونعم الوكيل فيك. حسبي الاستاذة نزهه. الله ما نسمح لك السادة نزهه، انا نقول لك كاع المدرسة الا طلعتي ليا في راسي. الفرنسي واكله دابا، راه الا كان عمر كيغطي على الفرنسي و l'anglais وكلشي، والاخلاق هي كلشي كاع ما يدير والله ما ديري في العظيم. بالك. قال لك l'argent c'est la circulation sanguine externe de l'être. واحد قال لي انا مرات الاستاذة نزهه، واش القايده تا كبرت وتلاقيتها واحد النهار وكنت ضربه لك واحد الحطه، تا كبرت كبرت كبرت، عاد تلاقيتها وهي شافت فيا وبدات كتفرنس ونطلع فيها ونهبط، بعدا بردت قلبي، لا. انا والو، فوقاش القصباويه؟ اه. فوقاش نهبطوا عند القصباويه؟ بقيت سهرانة معاكم حتى الصباح. دابا نهبطوا عندها الحكومة بغيتك دارو. انا ولي نديوك معانا، ولي انت هي كل شيء. قال لي يوسف انا بات نزهه، واش نحيدها من الحالة المدنيه؟ حيدها حيدها، ولا صوبتهم عند اللي صوبت عند دنيا باطمه. Please, can I ask you one thing? Please take this. والله يا اختي لا دوزوها علينا في ديك المدرسه. Do please throw this one with you. Thank you. والله صافي. انا ما نقراش فيها. ديك المدرسة كان سميتها الحبس، اقسم بالله سميتها الحبس، حيت هي قبل ما تولي مدرسه كانت حبس، فهمتيني؟ قلت واش طامعه فيها؟ مدرسه الحبس وباغي تقراي فيها؟ وكانوا دايرين، اختي قريت فيها، اختي حنايا غير دراوي، واش نديرو؟ كنا كنمشيو للمدرسة ديال الحبس كنقرا، يعرفوها ولاد المدينه. قال لك. لا ما حنايا تقاتلنا على الزمان، حاربنا الحروبات. في الدولة صاحبتي. حنا في الدولة ما خسرناش والدينا الفلوس، ما درنا سوايع ما والو، خدينا الباك. انا ما درت لا سوايع لا مولاي بويه. كاينش انا امي كنقول لها امي راه نجحت، كنقول لها راني نجحت بقده وقده، كتقول لي هو مزيان، ما كتعرفش واش نجحتي ولا ما نجحتيش، ولا فين كتقرا، كنقول لها فاش كتقرا بنتك، كتقول لهم ما انا عرفت. غير تما بحالي تبرونزيت اختي. عارفاني لا كنقرا في التحضيري لا في السادس لا في الباك، قالت لهم من بعد من بعد، قلت لها عرفتي رزاتني ملي قالت لي من بعد، صافي مشيت دخلت سوق راسي. وحده قالت لك عليها قريتو شديتو بلايصكم التيك توك، قريتي انت؟ ايوا انت قديتي على التيك توك، يلا ديري حتى انت live وطلعي وكوني مرا وديري. يلا قزدري كمارتك وطلعي. يلا كوني مرا ويكون عندك الشخصيه، قوة الشخصيه، وتطلعي وتهضري وتقولي يلا قريت ودرت. سيري اللي ما لقاش الشحمه تيقول عليها غاويه. نوال. خوتنا في الله ضربوا الطم، شكون كاع ما جابونا. اخي جاوبوناش اصاحبتي، عارفين عندنا حنا القابض والسيد. هادشي عندك كلشي، حتى البنات راه كاينين، شوفي والمنقبات هي غبرات. دابا البدو حيت لقاوني عطيتهم، انا عطيتكم شنو الفيلم وشنو فيه، انا ما تنكذبش. البدوها. فهمتيني؟ هما دابا اللي غادي تشري شي وحده على اساس انها تضعف. شنو اختي نقرا في تعليقك؟ شنو؟ هي امينه، هي امينه اللي ضحكت عليك، هي امينه اللي ضحكت عليك. داخله والو. هاد امينه هادي خصك تبلوكيها، ما غتصيفط لك والو، كنت جيت منكم بلوكيتها. شنو كتاكلي قالوا لك؟ واحد اللعيبات معمولين بالدجاج من دومينوز بيتزا. بابا صالح. قالت لي بغيتك ضروري في واحد الموضوع، واش هذا الموضوع فيه الفلوس ميمي؟ اختي الموضوع جيت تشكي لنا همك بلاش. الا كان فيه الفلوس كتبي لي راه فيه الفلوس.